أدعو شعوب الأمة العربية والإسلامية جمعاء إلى الخروج الآن تنديدا بهذه المجزرة، بهذه الوحشية، بهذه الجرائم. اخرجوا في كل العواصم، في كل المدن، ارفعوا الصوت عاليا ليتوقف هذا العدو، ولتقف هذه الأمة صفا واحدا في خندق واحد، على اختلاف جغرافيتها وانتماءاتها ومذاهبها وأعراقها، لأننا أمام كتابة التاريخ، أمام كتابة التاريخ، وأمام صفحة المجد التليد لشعبنا ولأمتنا.